انا اول ما شميت العطر ده كنت متاكد ان العطر ده فيه حاجه مش طبيعيه، ريحه فخمه وناعمه ولكن مألوفه بشكل غريب جدا، كانك شميت العطر ده ولكن مش فاكر فين بالظبط. وكل لما اجرب تاني اقول لا مستحيل الشركه دي تكون بتاخد من نفسها وبتقلد عطورها. بس الحقيقه العطر ده وراه سر كبير جدا. هل هو فعلا اصدار جديد بالكامل من الماجد للعود، ولا هو مستوحى من احد اشهر العطور المعروفه والمشهوره في الوطن العربي؟ العطر اللي هتكلم عنه النهارده هو عطر بوازيه من الماجد للعود، العطر اللي فعلا اثار الجدل وخلى ناس كتيره جدا تتكلم عنه بشكل كبير جدا. وبالمناسبه العطر ده كان معايا تقريبا من اول يوم تم اصداره فيه، ولكن قلت انا هجربه بشكل مستفيض جدا عشان اجيب لك الزتونه بتاعه العطر ده. فخليك معايا لحد الاخر عشان اقول لك كل حاجه محتاج تعرفها عن العطر ده. تعالوا بينا نبدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فيديو جديد مع محمود النجدي، ولا يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاه والسلام. اللهم صل على محمد وانزله المقعد المقرب منك يوم القيامه. وبرضه مش عايزين ننسى اخواننا في فلسطين، في غزه وفي السودان، ربنا ان شاء الله يفك هم وغم ال السودان يا رب العالمين في اسرع وقت ممكن، وفي اليمن وفي لبنان وفي جميع بلاد المسلمين ان شاء الله ربنا ينصرهم نصرا عزيزا مؤزرا عاجلا غير اجل. وبرضه افكركم ان احنا ما زلنا مقاطعين، واللي يقدر يساعد اي حد من اهالينا في اي بلد من البلاد دي ما يتاخرش ابدا، فده واجب علينا جميعا. عطر بوازيه من الماجد للعود، اول حاجه هعملها ان انا هرش العطر ده على طول ونشوف ايه الانطباع اللي احنا بنشعر بيه اول ما نرش هذا العطر. تعالوا كده بينا نجرب ونشوف. بسم الله. ايه الاتوميزر الجميل ده، الله. برضه نفس الاحساس ونفس الانطباع اللي انتابني اول ما رشيت العطر ده لاول مره. طبعا العطر ده فيه دفقه قويه جدا من الحمضيات الفخمه اللي هي تحس انها حمضيات تقيله، مع ريحه باتشولي واضحه جدا. للي عارف ريحه الباتشولي او نوت الباتشولي، هي ريحه تحس ان كده نبات اخضر، تحس ان هو ناشف او جاف، مع نوتة الحمضيات بشكل كبير جدا مأثرة على النوتة اللي هي الترابية اللي موجودة من الباتشولي، مع نوتة بخورية كده واضحة بشكل كبير جدا. أول حاجة هتشعر بيها إنك أنت بتروح على طول الدي إن إيه بتاع عطر امبريال فالي من دار عطور قصة. طبعا امبريال فالي ده عطر كسر الدنيا، كل شركات العطور تقريبا حاولت تقلد هذا العطر بشكل كبير جدا وفخم، وفي بعض الشركات عملت صورة أجمل منه. ومن وجهة نظري أجمل صورة لعطر امبريال فالي هو عطر طرف من العربية للعود، دي أجمل صورة لعطر امبريال فالي. طبعا ده ياخد السبق لان هو اللي طلع الدي ان ايه بتاع العطر ده. وبصراحه مش عارف مين اول شركه طلعت التوليفه العطريه بتاعت عطر امبريال فالي، ولكن المعروف لجميع الناس ان اول عطر عمل هذه التوليفه العطريه هي دار عطور قصه، عشان كده كل الناس بتقول لك هو بديل لعطر امبريال فالي. فهنا العطر هو ما عملش جديد، هو العطر ده انا من وجهه نظري هو جاب عطر نوار برضه من الماجد للعود. برضه عطر نوار بالمناسبه هو قريب من عطر امبريال فالي ولكن بنوته جلديه قويه شويه، يعني حاطين فيه نوتة جلود قويه شويه. وطبعا عشان عطر نوار كسر الدنيا وكان ناجح جدا جدا جدا، فاعتقد ان هم عملوا له زي كده ايه فلانكر تاني وعملوا عطر بوازيه. وطبعا هنا شالوا فيه النوتة الجلديه الثقيله الخشنه وخلوا العطر هنا اكثر يعني بساطه واكثر استساغه. ويمكن العطر ده اكثر رشاقه انك انت ممكن تستخدمه في الصيف، يعني هو العطر ده موجه انك تستخدمه في الشتاء، ولكن ينفع اعتقد انك انت تستخدمه في ليالي الصيف او لما تكون الدنيا كده مكيفه، هتعرف تستخدم فيها العطر ده بمنتهى البساطه. وبالمناسبه العطر ده برده في نوتة الجلد، ولكن هنا الجلد المخملي الناعم اللي فيه فرق كبير جدا ما بينه وبين الجلد الخشن الموجود في عطر نوار. يعني تقدر تقول ان العطر ده يعتبر هو النسخه الاخف من عطر نوار من الماجد للعود، ولكن مش كتركيز عطري، لا كنوتات عطريه. طب تعالوا كده بينا نقارن نشوف ايه النوتات العطريه اللي موجوده في عطر بوازيه وايه النوتات العطريه الموجوده في عطر نوار. مقدمه عطر بوازيه فيها برجموت وفيها بخور وفيها بنفسجي، انما مقدمه عطر نوار فيها نوتة التوت. قلب العطر في عطر بوازيه فيها خشب السرو وفيها جلد وفيها ورد، انما قلب العطر في عطر نوار فيها الاوريس اللي هو الجذور بتاعه الايرس، يعني فيها نوتات بودريه تقيله شويه مع نوته من النوتات الخشنه، فده اللي مخلي عطر نوار اكثر حده واكثر قوه. قاعده العطر بقى في عطر بوازيه فيها خشب الارز وفيها باتشولي وفيها مسك، فالنوتات كلها خفيفه كده وبسيطه ومستساغه وتقدر ترشها في اي وقت. انما في عطر النوار في قاعده العطر فيها توباكو وفيها عود وفيها ليذر، فعشان كده عطر النوار فعلا هو العطر يعتبر الاكثر قوه اكثر خشونه. ولكن العطر نجح وعمل نجاحات كبيره جدا، فحبوا ده من وجهه نظري طبعا ان هم حبوا يعملوا فلانكر اخف شويه، فعملوا عطر بوازيه بهذه العبوه الجميله جدا. بصراحه شكل العبوه في منتهى الشياكه باللون البني الجميل ده، وهنا طبعا كاتبين ان هو من 1956، وطبعا عاملين كل حاجه في منتهى الشياكه، يعني حتى العبوه كده بسيطه معموله من الخشب، هنا من الخشب وطبعا بتتفتح كده بالشكل الجميل ده، وهنا العبوه تبقى من جوه كده، كل حاجه بالبني. حتى الشنطه الداخل الخارجيه اللي انا جبت فيها العطر برضو معموله مكتوب عليها بوازيه، حاجه كده في منتهى الفخامه تقدر تقدمه كهديه، هتكون كده حاجه جميله جدا. فطبعا ده من العطور الفخمه الانيقه. وطبعا هنا مكتوب هنا الماجد للعود، وبصراحه ما اعرفش هنا الامضاء ده ايه بالظبط،
مش عارف بصراحه هو ايه، ولكن هنا حجم العبوه 150 مللي وهو اكستريت دي بارفوم. فبصراحه من العطور الجميله جدا اللي ابهرتني اللي معمول عليه ضجه كبيره جدا، ولكن انا لما شميت العطر قلت يا جماعه هل العطر ده فعلا عطر جديد؟ فحبيت ان انا اشتري على طول عشان اشوف ايه الحكايه، ولكن لما جبته فوجئت ان هو قريب فعلا من عطر امبريال فالي وقريب من عطر طرف بشكل كبير جدا. انا هرشه تاني كده دلوقتي على ايدي عشان برضو نشوف بشكل كبير جدا. هنا برضو في اختلافات بسيطه، يعني انا لما ارش هنا عطر امبريال فالي على ايدي الثانيه قريبين من بعض، يعني هم فيهم نفس الدي ان ايه، ولكن اكيد في نوتات مختلفه بعض العطور بس بحاجه كده بسيطه جدا، ولكن في الاخر انت شامم نفس الفايب بتاع امبريال فالي. فطبعا يعني هل ده معناه ان العطر وحش؟ لا طبعا العطر مش وحش ابدا، ولكن هل هو فعلا يستحق الشراء؟ بصراحه انا شايف ان اللي عنده عطر امبريال فالي من قصه او عطر طرف من العربيه للعود مفيش داعي ابدا يشتري عطر بوازيه. ولكن لو ما عندكش العطرين دول، لان العطرين دول برضو الى حد ما سعرهم اغلى بكتير من عطر بوازيه، لان هو طبعا نازل وعاملين له ضجه كبيره جدا، عاملين له يعني حدث كبير واعلانات، معمول عليه خصومات، فسعر العطر تقريبا بعد الخصم في حدود ال 60 او 65 بالكثير قوي $70 بصراحه، انا مش متذكر قوي لحجم العبوه 150 مللي. لا هو تقريبا $80 ده السعر الرسمي بتاعه، ولكن في الخصومات اتعمل ب $40. فبصراحه يعني حاجه كده في منتهى يعني الرقي، وحاجه كده يعني فعلا تعتبر صفقه في منتهى الجمال. طيب العطر ده يستخدم فين؟ طبعا العطر ده يستخدم في الاجواء اللي احنا فيها دي بشكل جميل جدا. طبعا الاجواء اللي احنا فيها دي اجواء شتويه بارده جميله، العطر ده هتالق فيها جدا جدا جدا، وينفع معاك في المناسبات الفخمه او في المناسبات اللي انت عايز تسيب لنفسك فيها بصمه واضحه جدا، ويصلح فعلا للاستخدام اليومي برضو في الاجواء البارده دي، في الاجواء الشتاء. وانا شايف من وجهه نظري ان هو يصلح للصيف، ولكن في مساءات الصيف او في الاماكن المكيفه في الصيف. ولكن العطر ده فخم انيق بالمناسبه، يصلح جدا للجنسين، يعني لو واحده تعترض بهذا العطر هتكون في منتهى الجمال والشياكه. وطبعا زي ما قلنا ان التعطر للنساء حرام في الاماكن العامه، ولكن انا اقصد التعطر امام المحارم او في البيت. العطر ممكن يكون تقيل شويه وفعلا ممكن يكون صعب على بعض الناس، ولكن لما واحده تتعطر بهذا العطر هتكون فاهمه كويس هي بتعمل ايه، هيكون لايق عليها جدا. طيب ايه اخبار العطر ده في الاداء؟ طبعا اداؤه بصراحه بالنسبه لي انا شايفه ان هو مرضي جدا جدا جدا. اول ما جبت العطر ده اداؤه اختلف عن دلوقتي تقريبا يمكن 3 اسابيع او شهر، ولكن اداؤه دلوقتي بقى فوحان مش اقل من 2.5 ساعات او 3 ساعات، ثبات ممكن يوصل معاك ل 8 او 9 لحد 10 ساعات مرتاح جدا. فيعتبر اداء مرضي وممتاز جدا على سعر هذا العطر زي ما قلت لكم كده بعد الخصم تقريبا $40 لحجم 150 مللي. وزي ما قلت لكم كده لو ما عندكش نفس الاتجاه العطر بتاع عطر امبريال فالي او عطر طرف من العربيه للعود، فالعطر ده هيكون خيار جيد جدا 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 للشراء. وطبعا هقول تاني لازم تجرب العطر، اي عطر تشتريه لازم تجربه كويس جدا قبل الشراء عشان خاطر ما تندمش على شرائه. ولكن اعتقد انك انت لو عارف الاتجاه العطر بتاع امبريال فالي مش هتحتار ابدا في الاتجاه العطري لهذا العطر. وبكده اكون قلت كل حاجه عن احدث عطور الماجد للعود وهو عطر بوازيه. واستنوني قريب جدا ان شاء الله هجيب مجموعه من عطور الماجد للعود بعد ترشيح بعض المتابعين على القناه اللي بصراحه بثق في ذوقهم جدا جدا. ان شاء الله اجيبها قريب جدا ونعمل معاكم انبوكسنج عن العطور دي، وبعد كده تباعا نعمل عنها مراجعه كامله. اتمنى الحلقه دي تكون عجبتكم وتكونوا استمتعتوا بيها، ويا ريت اللي ما اشتركش يشترك على القناه عشان يوصلوا كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.